هنعمل مع بعض قاعدة صابون جليسرين بالنيلة الزرقاء المغربية. تعالوا نشوف مع بعض بقى هنعمله ازاي. نحط كل المكونات في الحلة الستانلس ستيل. هبتدي باخد 100 جرام من حمض الشمع اللي هو الستيريك اسيد، وهنزل وراه على طول بالبروبولين المونوبروبولين جلايكول، واخدت منه 270 جرام بالظبط. وهنزل وراه ب150 جرام من زيت جوز الهند، وهنزل وراه ب50 جرام زيت خروع، و50 جرام من الجليسرين، وهنقل الحلة بتاعتي على البوتاجاز وهولع عليها النار، وبفضل اقلب في اتجاه واحد ومبشيلش ايدي طول ما المكونات بتاعتي على النار لحد لما تسيح تماما. عايزه اكلمكم شويه عن النيله الزرقاء المغربيه. النيله الزرقاء بتفتح وبتبيض البشره، وكمان بتضيع اثار الشمس ومن اول استعمال ليها، وكمان بتضيع اثار ترهلات الجلد اللي هي الستراتش ماركس والسيلوليت. وكمان ليها فوائد مذهله لشد البشره المترهله، وبتخلصك نهائيا بقى من تصبغات الجلد اللي هي البقع الداكنه والكرف والحاجات دي. وكمان بتضيع الخطوط الرفيعه اللي هي من يعني بتضيع علامات تقدم السن شويه. في ساعات فكرت كده ايه هي النيلة المغربية، وعملت شوية سيرش. اللي طلعت بقى النيلة المغربية ايه؟ طلعت زهرة بتنبت في صحراء المغرب، لونها ازرق كده حلو قوي، بيطفوها وبينقعوها في المية لغاية لما تخمر فينزل اللون بتاعها، وبعد كده يجففوا وياخدوا بقى اللون اللي هو الصبغة ده، وايه وبيبيعوه حجر حجر كده. بس طبعا خلوا بالكم مش تشتروها من اي حد، لان في ناس بيغشوا وممكن يديكي الزهرة بتاعت الغسيل بدل النيلة المغربية. بفضل اقلب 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 كده لحد لما يدوب. هو ابتدى يدوب شوية. وكمان وانا بعمل السيرش لقيت فيه ماسكات حلوة قوي بتتعمل بالنيلة الزرقاء. اقول لكم عليها. بتاخدي 4 معالق نيلة زرقاء، وتحطي عليهم معلقة زيت زيتون على علبة زبادي، وتعملي بيهم ماسكات لجسمك ولوشك، وبتجيب نتيجة من اول مرة. هنا بقى بعد ما داب تماما هبتدي بقى ايه انزل بالهيدروكسيد الصوديوم والمحلول الصودا، يعني 48 جرام من هيدروكسيد الصوديوم في 95 جرام ماء مقطر. وهنزل بسرعة قبل ما المكونات بتاعتي الحرارة بتاعتها تنزل، عشان لازم الحرارة بتاعت المحلول الصودا والحرارة بتاعت المكونات دي تبقى هما الاتنين عاليين، علشان يعني يدوبوا في ساعتها. يعني هي دي السر في الموضوع، هو درجات الحرارة العالية. فبدوب بقى الصودا بتاعتي وهبتدي انزل بيها شوية شوية واقلب. انزل بشويش، يعني مش كله مرة واحدة، شوية شوية. وابتدي اقلب علشان هو لو ما دابش من الاول ما تزوديش اللي هو المحلول السكر. استني لغايه لما يدوب تماما. زي ما انتم شايفين كده بيدوب على طول.
هنا هبتدي بقى اضيف المحلول السكر بتاعي. انا عملته ازاي؟ 100 جرام سكر مع 100 جرام ماء مقطر، ودوبتهم مع بعض في درجة حرارة الغرفة، وبضيف عليهم كمان 50 جرام من الكوكو بتاين علشان يعلي الرغوة بتاعتي شوية. الكوكو بتاين اسمه بي 4 عشان لما تيجوا تشتروه. وبفضل اقلب تاني، والشفافية دلوقتي بتزيد، بس انا مش فارق معايا لان انا هحط عليها النيلة الزرقاء. ولان الوصفة دي سريعة جدا، فانا كان عندي وسواس ان ممكن هيدروكسيد الصوديوم البلي ده ما يكونش داب كويس. فجبت المصفى وهنزل بالصابون بتاعي في المصفى الضيقة دي علشان اطمن ان مفيش اي حتت من الصودا في الصابون بتاعي. انا حضرت النيلة الزرقاء بتاعتي بان انا خدت 4 جرام من النيلة الزرقاء، ودوبتهم بالظبط في 10 جرام ماء مقطر، وبنزل كده بيلون الصابون على طول كده زي ما انتم شايفين. انت تقدري تحطي كمية من 2 جرام ل4 جرام، دي النسبة بتاعتها على كل كيلو يعني. وكمان انا اخترت ريحة البرجمونت. هي ما اسمهاش برجمونت، اكتشفت ان اسمها برجموت. هي بتتنطق كده، هي بتتكتب برجمونت بس هي بتتنطق برجموت. واخدت منه بالظبط 10 جرام، وهقلب وابتدي انزل بقى في القوالب بتاعتي. انا عارفه ان في وصفات كتير قوي بتقول ان انتوا تحطوا مايكا زرقاء مع النيله المغربيه، بس انا مش مقتنعه. انا اللون طلع حلو جدا وما ضفتش مايكا ولا اي حاجه. بس خلوا بالكم من موضوع الغش في النيله الزرقاء دي. لازم تتاكدي من لونها كده بيبقى بودره زرقاء مديه على بنفسجي شويه. ولو جبتيها حجر وحطيتيها في مطحنة البن وعملتيها عندك في البيت، بيبقى فيها لمعة كده بسيطة. وكمان لو انتي دوبتيها في مية ولقيتيها راقدة في القعر، تعرفي ان هي مغشوشة برضو. وبعد ما تدوبيها وتحطيها على ايدك شوية، لو ايدك بقعت برضو تبقى مغشوشة. هسيبها بقى كده برا التلاجة تهدى براحتها ساعتين كده، وارجع لها تاني نشوف بقى النتيجة عاملة ازاي. هنا بعد ما جمت بقى هبتدي اطلعه من القوالب. شايفين يعني اللون يجنن. انا مش قادره افهم يعني ازاي بيكتبوا انك تحطي معاها مايكا، يعني سبحان الله. وريحة البرجمات ده يجنن. انا اشتريت زيت البرجمات ده من عند مصنع الابجي، وكمان النيلة الزرقاء من عندهم، والقوالب دي من عند محمد عودة. واللينكات كلها في صندوق الوصف. وهنا قدامك المكونات تكتبيها او تاخديها سكرين شوت. الكمية اللي انا عملتها كيلو بالظبط، وعملت لي 7 صابونات، لان انا بملى القوالب قوي يعني. لكن ممكن تلاقي قوالب حجمها اقل لو انت عايزة تعملي يعني كمية صابون اكتر. شايفين جماله؟ ولو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتسيبيلي كومنت، واشوفك ان شاء الله في فيديو جديد.